هذا البرنامج برعاية مطعم أوفا. هذا البرنامج برعاية ماء الجازية، اشرب واسترحم. حبابنا لكم تشوفينا، على سلامتكم، صحة فطوركم، مرحبا بكم. ضحية هذا اليوم كما باقي les invités جا باش يجوز un casting، ولما الحق بعثوه مع le chauffeur باش يسبق la boîte، وفي الطريق صاروا عدة أحداث نخليكم تكتشفوها. مع سالم كل الحيلة في القناص الهضرة قليلة اليوم إيه اليوم. ايه اخويا صالح. صح اخويا. سلام خويا، لاباس؟ لاباس الحمد لله. لاباس السبتة. ودوكا le chauffeur راح يحبط من الطوموبيل على خاطرش نسى كواغطو في la piscine ولازم يريكوبيريهم. القناص عينو جراية اليوم. حبيبي يا السلام عليكم خويا، الله يحفظك، الله يرضى عليك، قدمني معاك، راني مريض. اسمح لي خويا، انا خدام تاع الشركه، اسمح لي خويا. لوجه الله، هاك تشوف حالتك شراني، يعني بالفاصمه خويا. اطلع اطلع. الله يحفظك. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. لاباس بخير؟ ça va bien. تروح منا خويا. قدمني معاك برك، راني تعبان. هاك تشوف حالة عينك شراني. كيسماك الله؟ محمد خويا، محمد. خيار الاسامي، الله يبارك، ربي يحفظك خويا محمد. ان شاء الله قدامك خضرة موراك خضرة. ان شاء الله خويا، ان شاء الله. انا ما دايرش معاك. كيسمك الله؟ عادل. الله يبارك. انت ثاني ان شاء الله ربي يفرج عليك. امين امين. باش نشوفكم مليح غير بعين وحده. الله يبارك، ما شاء الله ناس زينين، الله يبارك، ما شاء الله عليكم. حبيت نسقسيك برك معليش اذا ما فيهاش احراج. تفضل تفضل. كي كنت طالع قلت لي عيني، واش بيك ما عينك؟ درت عمليه؟ يا ودي انا عيني هذه يعني بالفاصمه عندها واحد شهرين، سيد دقها لي direct، كوليت له موتور. كوليت له الموتور؟ علاش انت mécanicien؟ يا خويا باغي تعرف الحقيقه؟ bien sûr قلنا الحقيقه خويا. نتوما ناس زينين. انا كي كنت صغير خويا كان يلعب مقابله في كره القدم، هيا تهاوشوا هكذا بيناتهم، راكم تعرفوا المباريات هكذا، تهاوشوا بيناتهم، كاين زوج تحاموا في خويا، وانا لا حول ولا قوه، انا صغير قعدت نشوف هكذا نشوف، ركزت عليهم هذوك الزوج كانوا يتحاموا في خويا، ركزت عليهم مليح. هيا مع جاو هابطين في الحدوره جابوها كاني، واحد كسر له ذراع وواحد طاح على راسه راح يخيط. الله يسترنا. يعني ضربتهم بالعين. بالعين؟ إيه، من ثم اكتشفت الموهبه تاعي هذه، وليت هكذا نستعملها زعما هكذا في شنو الموهبه هذه يا خو؟ إيه موهبه. هيا هذا السيد هذا اللي عور لي عيني، هذا كانت عنده حكه مع واحد صديق، يعرفوني، يعرفوا القدرات تاعي. جا لي صديق تاعو. واش قصدك بالعين؟ ما فهمتش. عطاني ملح اليد وركز له على هذيك واش عيطوا لها chaîne distribution ولا سمعتها الموتور هذيك، غير نوض تقطعت، راحوا له هذوك les pistons وراحوا له كلش. جا لعندي قال لي كنت مقادرك، قال لي بصح دوكا هاك شد عليا، ضربني بهذيك clé 18 هذيك للعين direct. ودوكا يعني هكذا نسعى للخير. حاجه مليحه خير من ليك انت. bien sûr راني نسعى للخير، زعما اي انسان هكذا مظلوم ولا يتفاهموا هكذا يعطيني محليت ونرقلو ولا دعوته. هذيك تسعى للخير خويا هكذا كي تريقل الناس هكا. انت انسان يدير لك حقك وتجي نريقليك معاه، هذا خير ولا شر؟ كاش ما عندك الشخص ولا قول لي انت ثاني، كاش ما عندك حسيفه ما كاش شخص ولا نريقلو، انا شي قريق شي قريق، كل حاجه تولي طريق. ربي يجيب شفا ان شاء الله. احكي لنا عفسه مليحه باي، خلينا من هاد les sujets. نتوما كلامي ماكمش مصدقينو. دي ريح بركه من اللعب تاعك، ريح دوكا، حطوا يا اخونا، ريح خويا، قعد بينا، حطوا يا يعطيكم. درنا يا خلينا واحده رايح طريقه بدلت لي كاع النيه يا اخو. تشوف هذاك اللي هاز المرايه من هيه، هي اللي راك هاز المرايه، عيني راهي ليك فيك جرايه شي قريك. تهرست المراية سلك نتايا. يا خويا يا خويا تهرست المراية سلك نتايا. خويا يا خويا اسمح لي خويا. اطلق روحك اطلق روحك اطلق روحك، عاود رجعني وين ما فتني. برك انا من اللعبة هذا غير ريح ريح خليه ريح. ما تلعش بيديك، احترم نفسك نآذيك. خلاص طلع فيتا ثاني يا خويا. رجعني وين هزيتني، ما فيكش النية انت. انت ما فيكش النية. ما توشينيش يا خويا، ما توشينيش، ما توشينيش يا خويا. انت ما فيكش النية. ما توشينيش، ما فيهاش النية. اطلق روحك اطلق روحك اطلق روحك. مع سالم كل الحيلة في القناص الهضرة قليلة اليوم إيه اليوم. لا لا ماشي سيارة، لا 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 ناس ملاح هذا. حطوا يا خو الله يستر. دوك نطيح بوطو، شوف ولا حطني هنا. شوف بوطو بوطو، نطيح بوطو. شوف شي قريك شي قريك. شوف شو البوطو هذا، شو البوطو شو البوطو شو البوطو شو البوطو. شوف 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 شو قريك شو قريك. يا خو حطوا يا خو، يا حطوا هنايا قاري قاري حطوا يا خو، حطوا يا خو، يا حطوا هنايا قاري قاري حطوا هذيك يا قاري حطوا يا خو. اعطيني من حبيبي يا خو، حطوا حطوا. شد مدي يا احمد، انا ما نبرا وانت ما تمرض. يا اخو الله يسترك يا اخو الله يسترك. اعطيني من الحريد. شد مدي يا احمد، انا ما نبرا وانت ما تمرض. صراحة باش قاري يا خو. وش يهديك يا اخويا نروحوا انا. هديك هي هديك هي هديك هي هديك هي. تحطوا مقص قاري تحطوا يا اخو، ما يهديكش قاري قاري. هديك يا اخو قاري نهضر معاه. اغلق الباب. اغلق الباب يا اخو. معليش قاري قاري اخي نهبط يا اخو. بينا يا اخو. خويا شوي. علاش راك تراجع؟ علاش راك تراجع؟ علاش راك تراجع في السيد؟ علاش راك بصح انت يا اخو هدا راك تبكي. نهضر معاه يا اخو. مع سالم كل الحيلة في القناص الهضرة قليلة اليوم إيه اليوم. هضر معاه في الكروسة ديالك. حاجة طويلة طاحت، حاجة طويلة طاحت. هدا الكروسة تاعك هبطوا قال هبطوا من هنا. يا طويل كايمة. يا خو هي راهي اقرا اقرا واش تعرف اقرا. انا نحصل في روحي، حصل روحك واش تعرف انت. واش تلفت القران يا خو؟ déjà حقني يا خو راني تهوش. لا لا حبس يدك يدك عليا. نحي يدك نحي نحي يا حاج طلة طاحت. شوف يا طويل قايمة، عيني راهي ليك ظالمة. شي قريك؟ الريك الراك. مع سالم كل الحيلة في القناص الهضرة قليلة اليوم إيه اليوم. طفروها في مول موطو، طفرت فيه مسكين. مول موطو طفرت فيه. صح هذه حلاوتك هذه هذه في الناس يا خو، خلي الناس واش راح تربح هكذايا. اذيني ناذيك. اذيني ناذي. راح مول موطو روح. هاني قصو شي قريك شي قريك. راك ماشي في معانا قاري قاري خي نهبط، قاري خي نهبط يا خو. ما تهورش. قاري خي نهبط قاري قاري يا خو. هضر معاه يا خو، هضر معاه. ماني شرش. طاح من البوطه. خويا طاح طاح، نهرب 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 خويا نهرب. طاح بالبوطه. شي قريك. طاح طاح اهرب اهرب. ومع سالم كل الحيلة في القناص الهضرة قليلة اليوم إيه اليوم. يبدا بالعين في الناس يادي ما يطلق لا هذا وهادي اليوم إيه اليوم. يا راك لافت خويا العزيز. mais vraiment يا خو لا غير شتي لي شوف خويا هكذا خو. كيفاش حسيت؟ vraiment يا خو زاد لعب لي على الشوفير هذاك يا وانت يا خو surtout الرشان هذيك parce que علاش نعرف عبد الحفايز تاع الرشوة. ربي يعافينا ان شاء الله، ربي يعافينا يا خو. العين هذه ça existe يا خو، عايشين فيها. oui ربي ان شاء الله كل واحد يعيش حياته يا خو. خلو الناس تعيش برك، ما تبعش ناس بقلبك. ما خلوا الناس تعيش برك يا خو. ربي يحفظك ان شاء الله حبيبي. Donc نشوفك في رمضان ان شاء الله في قناة الهداف. ان شاء الله خويا، ان شاء الله. صحة فطوركم، صحة فطوركم وصحة رمضانكم ان شاء الله، وسليم toujours. ربي يحفظك الفوق يا اخو، يطول عمرك حبيبي. ما شاء الله، يعطيكم الصحة، يحفظك سليم، صحيت خويا. Donc مشاهدينا الكرام، منا مسبح عزال رغايه، la piscine عزال رغايه، نقول لكم السلام على غدوه ان شاء الله مع invité جديد، toujours caméra cachée القناص. نقول صحة سحوركم، تهلاو في روحكم، سلام، حيونا خويا، ربي يحفظك. هذا البرنامج برعاية مطعم أوفا. هذا البرنامج برعاية ماء الجازية، اشرب واسترحم.